قبل ما نبدأ قصتنا الجميلة النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل الفيديوهات اللي احنا هنعملها مخصوص عشانكم. يلا بينا يا أطفال نسمع قصة جديدة وممتعة ونتعلم منها درس جديد في قناة 24 ساعة مع طفلك. يلا بينا. كان يا مكان ولا يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان في ولد جميل اسمه معاذ، ومعاذ باباه كان راجل غني جدا وكان بيشتغل في التجارة، وكان والد معاذ بيديله كل يوم مبلغ كبير من الفلوس علشان يشتري كل اللي هو عايزه في المدرسة. وفي يوم من الأيام رن جرس المدرسة وراح معاذ للمطعم اللي جنب المدرسة عشان يشتري لنفسه أكل جميل وعصاير وحاجات حلوة كتيرة. وهو راجع سمع صوت طفل صغير بينادي عليه من بعيد، والطفل الصغير اللي كان بينادي على معاذ قعد يجري بسرعة عليه لغاية ما وصل له، ومعاذ اتضايق قوي من انه بيجري عليه. تعالوا نكمل قصتنا الجميلة ونشوف هيحصل ايه. وراح وزعق له وقال له ابعد عني يا شحات يا سخيف، ابعد عني، انت عايز ايه؟ والولد الصغير صعبت عليه نفسه قوي واتضايق من كلام معاذ وقال له انا مش شحات على فكرة، المحفظة بتاعتك وقعت في المطعم وانا اخدتها وجيت بسرعة عشان اديها لك. فكر معاذ كده شوية ودور على المحفظة معاه وفعلا ما لقاهاش، واتكسف قوي من اللي عمله مع الطفل الأمين وقال ايه اللي انا عملته ده؟ بس ده هو طفل أمين وانا عملت فيه كده، اعمل ايه دلوقتي؟ ده هو كان بيجري ورايا عشان خاطر يديني المحفظة بتاعتي اللي ضاعت وانا كنت فاكره شحات وزعقتله. وبسرعة يا أصدقائي معاذ اعتذر للطفل وقال له انا اسف جدا، حقك عليا، ما تزعلش مني، انا متشكر قوي ان انت جبتلي المحفظة بتاعتي وشكرا لامانتك، انت فعلا انسان امين. وبكده يا اصدقائي معاذ قرر ياخد باله وما يفتكرش ان هو علشان معاه فلوس وباباه غني وبيديله فلوس كتيرة يجيب بيها اللي هو عايزه ان بقية الناس شحاتين. بالعكس في ناس كتير قوي ما معهاش فلوس لكن عندها امانة وما بياخدوش حاجة مش بتاعتهم زي الطفل الامين ده. وبكده اتعلم ان هو يحسن الظن بالناس وما يبقاش متكبر عليهم. ومن اليوم ده يا اصدقائي معاذ والطفل الامين بقوا صحاب جدا. اكتب لنا في التعليقات والد معاذ كان بيشتغل في ايه وايه اللي اتعلمناه من قصتنا، واكتب لنا في التعليقات ايه احسن قصة سمعتها في القناة واتعلمت منها ايه. بعد ما سمعنا قصتنا الجميلة النهاردة اوعى تكون نسيت تعمل لايك واشتراك للقناة عشان يوصلك كل الفيديوهات اللي احنا بنعملها عشانك. بعد ما سمعنا قصتنا الجميلة النهاردة تعالوا معايا نسمع قصص أكتر في قناة 24 ساعة مع طفلك. يلا بينا.